الو لي شيري، جيسبر تكونوا لاباس. يكون نهاركم دايز مزيان. اليوم نهار الخميس 30 ماي، واليوم فيغي ببلجيكا. اذا ليله في الدار. قلت غادي نبدا هذا النهار باش غادي ندير ما بيتيت روتين نتاع الفيزاج. اسافوار راني جمعت بزاف ديال لي برودوي اللي ما عرفتهمش علاش جمعتهم، وانا باقي ما درت لا روتين ديالي كومبليت اللي خاصني ندير، حيت انا عندي شويه البشره دهنيه. عندي عندي لا بو ميكس، ما عنديش شي بلايص اللي هما دهنيين في البشره ديالي اي كيطلعوا لي فيهم حبيبات. دونك فريمون ملي كنطول ما غاديش ندير لو ماسك، سورتو لو ماسك نوار اللي غنوريكم من بعد، ولا فايت اللي وريته لكم دايوغ. صافي كيبداو كيطلعوا لي حبيبات. ملي كتطلع لي وحده هنا كنعرف القضيه بدات كتحمض. الحاجه اللي بديت بها هو انني غسلت وجهي، دونك كنديرو بهذه بلا بروس ديالي تاع فوريو. ماما صافي. دونك قلت لكم لا بروس ديال فوريو بها كنغسل وجهي افيك هذا الصابون هذا نتاع اوريجينز. دونك هذه سي اون فيرسيون مينياتور زوينه بزاف. الوغ لوجيكمون جيتي سونسي انني ندير ان كوماج من بعد ملي كنغسل قبل ما ندير لو ماسك، باش كيدخل ديك لو ماسك كيدخل الوجه، مي ما عنديش الكوماج. ما نقلبش واش كرتونه محلوله. شوي فورت، خليت الكرتونه محلوله ما شديتهاش بالسكوت. دونك غادي ندير الكوماج. عاد غادي ندير لو ماسك ديال لي نوار نتاع اوريجينز واخا ماما هذا. دونك ها هو دا لو دو بوليسون فريمون زوين بزاف. الماسك اللي قلت لكم عليه هذا نتاع اوريجينز، il est super bien، ما كيخليش لي بوين نوار انهم يطلعوا. et c'est un masque à base de charbon et il est purifiant. هادي 2:30 خاصني نخرج من الدار مع 3 وعندي هكا ما يدير. غنخليو لو ماسك ينشف. مي اونتر طون غنوجدو لا فاليز. يس جو فواياج. الحاجه اللي زوينه سي كو البلاكار خاوي، جون ما غاديش نتلف الحوايج اللي غادي ندي معايا. غندي معايا 2-3 د الحاجات. غادي ان فيت عند صاحبتي غادي نسولها واش عندها حداده، حيت الشميزه اللي باغيه ندي خاصها الحداده. ميما عندك الحداده ما شيري؟ حيت الا قالت لي لا خاصني نبدل دايره معايا غير الشميز وكلشي غيتكمش لي. تقول بناتي كالم سي با غاف، زعما نخليهم مع باباهم ونمشيو. هذا النهار كيوقعوا المشاكل. مي بون جو فولي فو دير كو وجدت الحريره اي درت لا سوب نتاع بروكولي اللي سوبر. الوغ بور لا روسيت فيها 450 غرام ديال البروكولي وبطيطه وحده صغيره 50 غرام وبصيله. صافي طيبوا كلشي وطحنوا وزيدوا عليها زبيده وشويه ديال الفرomاج كتجي سوبر بون. الفيديو هذه غتكون اكثر فيديو مخططه حيت انا مستريسيه فيها. اي فوالا عندي واحد الشغيل خاصنا نقضيه ونكملوا لا فيديو ديالنا سور في الايروبور. انا وياكم نهضروا شويه. عرفتي وحدت الشنطه في الطوموبيل وانا تفكرت اهم حاجه، الحاجه اللي على باز انا مسافره عليها خليتها خاصني ندي معايا غلاف ديال الخديه وكليسه ديال الصالون، حيت تو سامبلومون غاديه باش ناخذ التواب الصالون جديد. اي دونك خاصني ندي هذا كومسا كريم يكون عنده القياس اكزاكت، ما نغلطوش فيهم. فريمون البنات هاد ملي كديروا الصالون هكا بهاد الطريفات هكا زعما كل طرف بوحدو راه سي ايبر براتيك ملي تيكونوا عندك الدراري الصغار. راه دابا انا مالك كتوسخ
في ساعتك ديك الساعات كتخبط كتهزها. كنديرها في لا ماشين لافي بيان سور ما كنديرش السيشوار مي في ماشين لافي ترونكيل كيتسبل. كنحطو هنايا في هكا على الدروج ولا شي حاجه ساعتو كيلبس اي فريمون تري ترونكيل كتهنى. دونك سا الصالون جديد سا فا ايتر كوم سا ان شاء الله. واو اوغوزمون اللي تفكرتو. ايماجين غاديه بلا قياس. ولي نسيتو. المهم البنات عيط لمهدي لقيت راسي غاديه بلا باسبور. دابا ملي تفكرت الصالون مي الباسبور خليه فريمون الحمد لله لقيت باسبوري. كنت غاديه بلا باسبور ايماجيني. عرفتي واحد طلعت في الطوموبيل وقلت ناري الصالون نسيت وجيت الصالون مي الباسبور ما طاحليش كاع على بالي. اوغوزمون ما دير لي عيط لما كون راني حصلت مع سورتو غاديه بوحدي. كوكو لي شيري. دونك في لايغوبور قبضت واحد القنيت وقلت غادي نجلس نرتاح شويه على ما تجي الوقيته ديال الطياره، حيت اون فيت جيت بكري هاد النهار باغ بور دو راتي لافيون، حيت لا ديرنيير فوا جيت معطله وما كانش يمكن لي نمشي للباركينغ، حيت بحال قلت لكم اون فيت كنجي طوموبيل ديال راسي كنحطها في الباركينغ كنقبض وكنمشي ترونكيل. دونك غنوصل ان شاء الله لكازا. خليكم متابعيني كو سوا في يوتيوب ولا انستغرام، نخلي لكم هنايا تو بور سو فير بيل. جو في بارطاجي بلان دو تروك، المهم لي تروك اللي غادي نديرو. جو في اتر شي ما كوبين، المهم vous allez tout voir tout voir. ملي كنت ماشيه في الطريق كنفكر لقيت هذا زعما لو فيت ان فيت لقيت انه غنحاول نفسر لكم اون ايدي سي كو لقيت انه مي بارون رباونا حنايا البنات على اننا نكونوا ديغورتي ديك رجال فوايي ديك تقد براسك باش شنو ما بغيتي. انا ملي كنت كنقرا في مراكش راه كنت ديجا بعدا خرجت من الدار وانا عندي 17 عام، جونغ 18 عام 17 كنت في مراكش. سكنت بوحدي، شاك فان داني كنجيب الهوندا كنجمع رحيلي وديكشي كامل وكنصيفطو لفاسيتو. ملي كنكون غاديه لمراكش تالمون كنت 8 ساعات اون فيت ديال الطريق فاس مراكش كانت طويله بزاف. كنت كناخذ التران ديال 2:30 ديال الصباح عافاكم باش كنمشي لمراكش. كنقول انا شوف اللي مكتبه غتكون هي اللي غتكون. كنامن بالقضاء والقدر بيان سور ما خصناش نلوحو راسنا للتهلكه، مي كنقول كاع تالي كاع شنو غيوقع يشفروني صافي. انا المهم ساكي اللي فيه تليفوني وهذا كنحطو كنعس كنخلي الشنطه الفلوس نقول الا بغات تشفر مي فوالا. باغي بحال دابا هادي انا لينا حتى هي خرجت من الدار ا سيزون، الى يو سون باك ا سيزون لينا اي دوكو كل عام كتمشي للبلاد كتقرا. دابا مشيت لي زيتازوني بوحدها هي بشنطه تاع حوايجها في بلاد اللي ما كتعرف فيها حتى شي واحد، ما كنعرفو فيها حتى شي واحد، بوحدها قدات ومشات. تو سا بور فو دير سي كو فريمون بور بناتكم بور لي مامون اللي كيتبعوني اي سي سكو جو كنت فات انا اوسي مع بناتي. سي ماشي نقبطوا البنت ونشدوا عليها وعندك وهذا وما ديرش هذه داكشي، او كونترير راه حنا اون بارتي اون غون بارتي تاع المجتمع. واذا كانت المراه عاد قاده براسها انديبوندون جو بارل زعما انديبوندون فينونسيرمون ولا الراجل ما صالحش، او كونترير زعما فريمون انا وميدي زعما ميدي راه زعما كيهرب عليا شي نوبات راه كنتلف براسها ما كنعرفش شنو غندير با دو تو. زعما راه هما بلاصتهم رجال بلاصتهم حنا بلاصتنا، مي سي جوست كو نربيو بناتنا نعاونوهم بور رياليزي لو غيف. اللي بغات تقرا نتقاتلوا معاها توصل تكمل قرايتها داكشي اللي بغات ديرو. اللي بغات تسافر نخليوها تسافر سي بور ما عرفتش واش فهمتي وليدات ديالي او با، مي انا بعدا شي نوات نكون فيغ دو ملي كنلقى راسي كابابل ندير شي حاجه اللي يمكن وحده اخرى ما قاداش ديرها. فوايي سكو جو دير. المهم هادشي لو ميساج اللي بغيت نوصلو. دونك دابا انا جالسه كنتسنى الطياره. بي فوالا جو في دو غرو بيزو ونتلاقاو في لا فيديو تاع غدا ان شاء الله اللي غادي تكون ديك الساعات في المغرب. فوالا دا غيكون واحد 2 ولا 3 فيديو في المغرب. تبعوا معايا شنو غادي ندير اي سورتو انستغرام تو بور سو فير بال هو اللي غيكون فيه داكشي اول باول خلاوه المصريين.